شوفوا معي أطيب صفوف حضرنا بطريقة كتير سهلة وبالبيت بدون استعمال أي مكنة. حضرنا صفوف غير شكل ريحتها بتشهي. تعالوا نحضر سوا كيف رح نحضر أطيب صفوف بمكونات كتير بسيطة وموجودة بكل بيت. تابعوني للآخر لتعرفوا سرها كيف رح تطلع معكم بهيدي السماكة وبهيدا اللون الغير شكل. يلا خلينا نبلش. اول شي رح اخد المصفاية ورح انخل فيها المقادير الجافة. عندي هون كوب من الطحين رح انخله. خلصنا الطحين، واوعى تجربوا يلي بيبقوا بالمصفاية انكم تعملون بايديكم ابدا. يلي بيبقوا على الاخر منشيلهم منكبهم لان هولي يلي نحنا ما بدنا اياهم. هلا كمان رح ننخل طحين الفرخة او السميد الناعم. عندي هون 3 كبايات رح انخلهم شوي شوي. بالتدريج على مهلنا كرمال ما يطير شي منا لبرا. هلا نحنا وعم نكفي النخل رح ازيد فوقهم ملعقتين كبار من العقدة الصفراء كمان رح انخلهم، ورح احط فوقهم كمان 3 ملاعق صغيرة من البيكنج باودر. ورح كفي. شايفين هول يلي بيبقوا، اذا شايفين هول نحنا ما بدنا اياهم. هلا المكونات الجافة صارت عنا جاهزة. هلا رح ضيف عليهم 4 ملاعق كبيرة من الحليب البودرة، ورح ضيف عليهم كمان كبيتين من السكر العادي اللي هو سكر الشاي. هلا كل المكونات الجافة صارت عنا جاهزة. رح قلبهم بس شوي هيك يمتزجوا مع بعض لحتى يسهلوا علينا الشغل بعدين. هلا هيدول رح نحطهم على جنب ورح نبلش نجهز سوا الخليط السائل لحتى نشوف كيف رح نكفي وصفتنا سوا. هلا رح جيب جاط اكبر منه رح احط فيه 2.5 كوب من مي بدرجة حرارة الغرفة، ورح ازيد فوقها كباية زيت. وهلا رح بلش زيد المكونات الجافة تدريجيا مثل ما شايفين بهيدا الشكل. رح بلش بزيد شوي وبحرك لحد ما يخلصوا كل الكمية يلي عنا. هلا رح اخد الشريط ورح بلش اقلب. بس بمجرد ما تختفي البودرة رح ارجع اضيف باقي المكونات الجافة. هلا رح نقلب كتير منيح. مثل ما لاحظتوا ما استعملنا اي نوع من انواع المكنات. فيكن تستعملوا مكنة اذا عندكن، بس اذا ما عندكن فيكن بكل بساطة بالشريط تقليب مستمر بيطلع معكم اطيب صفوف محضر بالبيت. كتير بنصحكم تجربوه. نخلط كتير منيح لحتى يصير كل هالخليط ممتزج مع بعضه كتير منيح. هلا صار معنا الخليط جاهز، واذا لاحظتوا دابوا معنا بسرعة وما عملوا اي تكتلات لانه نخلناهن. هيدا هو سرها لحتى تطلع معكم غير شكل. هلا رح اخد هيدا الخليط وحطه على جنب. هلا رح اخد اي صينية عندي اياها ورح احط فيها شوية زيت، ورح ادهنها للصينية كلياتها حتى الحواف عن الجنب بالزيت
قبل ما نحط خليط الصفوف فيها، حتى الأطراف لأنه رح تطلع كمان شوي سميكة معنا. ندهنها كتير منيح. هلا رح جيب خليط الصفوف يلي عملناه سوا ورح صبه بالصينية بهيدا الشكل. الريحة ما بخبركن، ومثل ما شايفين اللون غير شكل طالع. رح نزل كل هالخليط بقلب الصينية بهذا الشكل. هلا صينية الصفوف صارت عنا جاهزة لتفوت على الفرن، بس قبل حبيت حط عليها شوية لوز بيعطيها شكل حلو، بس للزينة يعني، هو كمان حسب الرغبة، فينا ما نحط كمان على راحتنا. هلا صارت الصينية جاهزة لحتى تفوت على الفرن. رح حطها لمدة 30 دقيقة على درجة حرارة 180. رح شغل بس من تحت، واكيد رح كون محمية الفرن من قبل ما احط الصينية، ورح حطها لمدة 30 دقيقة، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمها سوا. هلا من بعد ما طلعناها من الفرن انا وعم طلعها، حبيت بس ارجيكم كيف بتكون مستوية من جوا. شايفين انا اختبرتها من كذا منطقة، بس تطلع معنا ناشفة الكردون بهيدا الشكل، يعني الصفوف صار عنا مستوي وجاهز. هلا هيدي الصينية رح اتركها تبرد تماما، بعدين رح نشوف كيف رح نقطعها ونقدمها سوا. وهلا من بعد ما بردت عنا صينية الصفوف، حبيت بس ارجيكم من جوا كيف طلعت معنا. ما بخبركن ريحتها قديه طالعة بتشهي، ولونها غير شكل. كتير بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها بكومنت. وياريت اذا حبيتوا الفيديو لليوم وباقي الفيديوز يلي عم نزلهم على الشانل تعملوا سبسكرايب ولايك، وكمان تعملوا شير لاصحابكم، لانه اكيد رح يستفيدوا من هالوصفات يلي عم نزلهم. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب، وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام. وميرسي.